Vlog الهوات. اجيو تشوفوا اليوم نهار من نهارات الهواتيه ديالي. مع كنفيق كندير الحركات الرياضية ديالي وكنمشيو كناخد دوش بالماء بارد جامد على طريقه الدون كريستيانو رونالدو. غير هذا خوتي راه ما تيديرهاش الدون، هادشي علاش كنتفوق عليه انا في هاد اللعيبة هادي. من موراها كنتوغل وكندخل الكوزينة، واليوم غادي نوريكم الوجبة الاساسية اللي طالع عليها الفيلم واللي هي الفطور. كضرب اسيدي 5 ديال المعالق ديال الشوفان، سمعتوني فهمتوني؟ وكنجبدو الزبيب الحبيب وكنضربو تا هو معلقه ديالو، وكنجيبو الحليب العجيب وكنديرو منه شوية ديال الحليب وكنديوهم فوق البوطه وكنخليوه يغلي شي شوية مع البيض والشوفان. رونالدو فين يبان؟ ومع جبت الحبيبة الطويلة وانا نترعى على داك الليمون بقوة الخلعة، نشف من الماء ديالو كما كتشوفوا الليمون كامل صدق ناشف. وهذا الشيء هذا كامل حيت تدهشر مني جبت عليه المضى 60 ليمونه.